أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء قنوت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ولا نخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد وعليك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونعفد وإليك نسعى ونعفد ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. إن عذابك بالكفار ملحق.